هذه هي احسن وصفه لجميع امراض الصدريه. غناخذوا نصف حبه ديال البصله ونديروها على نار هادئه، ونزيدوا عليها نصف عصير حامضه وجوج ملعقات من العسل الحر والقليل من السنيده او من السكر سنيده، ويفضل يكون السكر نباتي وغتلقاو عند بائع الاعشاب. غيجينا الخليط على هذا الشكل، غادي نشربوا ملعقه كل صباح على الريق وملعقه عند النوم. من احسن الوصفات الطبيعيه لصالح الرجال والعيالات والاطفال للامراض الصدريه: الكحبه، الحلق، الرواح، طرد البلغم. فوائد لا تعد ولا تحصى. كل شيء يبارطاجي.